ها راقد حداها، ها راه معنقها، ها راهي حاطه صدر راسها على صدره، ها راه جابها لها الشكيطه الخرا راكم تخاف مالكم. هذا الشيء قال لي عايشه vagabond. خويا عباك باللي غادي نفهمك، عباك باللي انا عندي قاعدة خير من تاعك. عباك باللي انا كي نوقف في وسط الرجال يقيموني، انت والله كلب ما يشوفش فيك. خمي اختي وقري ضربي بدراعك، الراجل يروح ويولي. الرجال دروك دوك نفهمكم راهم يديروا لقطة شابه. الراجل اللي شتيه فتحها عليك عارف ما يفوتكش، صح اللي شتيه ضرب ليفري عارف يتذكر فيك، يغار منك، يا ما قدش يكون كيفك، يا هو الفصيله تاعه موالف الخماج ولا كيبان في البراغل. صحيح ولا الا تكوني مراة خليها خليها خلي خلي، فهمتي اختي؟ اذا راني غلطه قولوا لي كي غلطه. قالت لها كيما انت، لا كيما انا دوك نفهمك، انا كنت classe مازالني la classe، انا زدت زدت زدت. انا راجلي انا حتى من بعد باش تفكر عرفت بلي امه كان عندها bordel في centre-ville، امه الزوجة مرت بوه. ها كي قالوا لي عزيز كان يروح هذا داخل هذا خارج ويكسر في الصاله، تقول لهم شواله، قولوا والله ويا انا كنت دايرة الدار. تما فهمت بلي هو علاه بدا صار ديال مون، parce que هو ما يبغي تاع البراطل تجيهم بنينه. ها تضرب اختي راني مع واحد جديد باش نعطيكم la preuve، y a pas problème. انا هذا حبيبي وتاج راسي وعينيا وقلبي وكل شيء في حياتي. ها نقول لكم علاه نقول هكا، ماشي راني نقول هكا parce que ça y est غير تصاحبنا. اختي دير لي خصايل ما يديرهمليش وحده. ها اسمح، هذا امين ماشي امين clandestin. اختي دير لي خصايل، لا حول ولا قوة.